سلام سلام. recette اليوم طاجين جبن. عندي لهنا des cubes cheddar، عندي بطاطا مقليه، عندي كعبتين عظم، عندي صدر دجاج وعندي موتزاريلا. هاك الصوص اللي وريته لكم من الاول هذيك طيبت فيها صدر دجاج وفتفتو، شوية كركم، شوية ملح، شوية فلفل اكحل، ماء، شوية زيت، وريقتين رند، بصله صغيرة وشوية ثوم. خليتها لين تقف الصوص، معناها تخف من الماء، وزدت فوقها كل شيء: البطاطا المقليه، des cubes الجبن، صدر الدجاج، البنه الكل فك الصوص اللي بقات هذيك خاثره. توا زدت الفوق الموتزاريلا، الكلهم حطيتهم في نفس الطنجرة اللي طيبت فيها. هنا نزيد في العظم بشوية بشوية ونشوف الخليط متاعي est-ce que يستحق عظم، إيه معناها بزيد عظم ولا لا. هنا نخلط فيهم مليح مليح باش نشوف est-ce que الخليط ça va ولا. ما نحبوش يجيني جاري وما نحبوش يجيني عاقد. هنا زدت مغيرفة لبنة، تبنن تبنن على الاخر كيما ال crème fraîche. هنا البيركس نتاعي دهنتها بالزيت وحطيت المكونات الكل مع بعضهم. على فكرة البيركس هذيك هزت لي 10 عظمات، نسيت ما قلت لكمش على العظم، حطيت 10 عظمات. هنا من الفوق زدت رشه موتزاريلا، شخشخته بالقدا بالقدا بالجبن، وتوا باش نحطو في ال four. حطيته في ال four، déjà ال four سخنته، وكل واحد وال four نتاعو، عسوا عليه نتوما عينكم ميزانكم. حطيته على 150 درجة انا. هنا هبطوا اللوطه باش يطيب خاطر احمر لي من الفوق. وتوا الطاجين نتاعنا حضر. bon ديك ما تتسماش تحرق، راهو الجبن juste ذاب وحمار. ما نعرفش خاطر بالفلاش ممكن الظهر غامق شويه، mais doré ça va. جاني مشخشخ بالجبن، مشخشخ بالبطاطا وبالدجاج، وكل اللبنة كل المغرفة هذيك عطات goût وعطات بنة مش عادية. ان شاء الله تجربوا ال recette نتاعي وصحة وبالشفاء. هذايا كيفاش نعمل انا طاجين الجبن. سلام.